تخيل معايا إننا موجودين دلوقتي في مسرح كبير في قصر إمبراطورة النمسا، وبالتحديد سنة 1762، وأنا وإنت قاعدين لابسين بفخامة القرن ال18 مستنيين الستارة تفتح. وأول ما تفتح نلاقي قدامنا طفل عمره تقريباً 6 سنين ولابس بدلة حرير مطرزة بخيوط من ذهب. الطفل ده بيقعد على البيانو ويبدأ يعزف بإيده الصغيرة لحن معقد جدا بيخلينا أنا وإنت وباقي الجمهور اللي كلهم أمراء ونبلاء وكمان موسيقيين مشهورين منبهرين ومش مصدقين اللي احنا سامعينه وشايفينه. الطفل ده مش مجرد طفل عادي، ده المعجزة موزارت العبقري اللي في وقت قصير جدا وصل بفنه للقمة وقدر يبهر أوروبا كلها. وزي ما فنه كان مثير للجدل، حياته وحتى موته كانوا مثيرين للجدل أكتر. في الحلقة دي هاخدك معايا في رحلة هنتفرج فيها على رياليتي شو القرن ال18، وهنعيش مع بعض حكاية أسطورية مليانة جنون وعبقرية ودموع وحرية وموسيقى لسه عايشة لحد النهاردة. البداية كانت في مدينة سالزبورغ في النمسا، وبالتحديد سنة 1756 لما اتولد موزارت لأب اسمه ليوبولد، واللي كان مؤلف موسيقي بارز وطموح ومشهور في البلاط الإمبراطوري. ليوبولد اكتشف في ابنه موهبة مش طبيعية. وولفجان كان يدوب بيتعلم المشي، وفي نفس الوقت كان لما يسمع أي مقطوعة موسيقية من أول مرة كان بيعرف يعزفها من غير ما يغلط في أي نوتة، لدرجة إنه ألف أول قطعة موسيقية وهو عنده 5 سنين بس، واللي كتبها في الدفتر اللي كان أبوه بيعلم فيه أخته نانيرل قواعد العزف والتأليف الموسيقي. وعشان كده في ناس كتير بتسمي أول قطعة يألفها موزارت باسم نانيرلز نوت بوك أو دفتر نانيرل، ودي معلومة مش دقيقة قوي. ليوبولد ما ضيعش وقت، أخد موزارت وأخته اللي كانت موهوبة هي كمان وبدأوا رحلاتهم في كل عواصم أوروبا. موزارت الطفل كان بيعزف بكل ثقة وعبقرية قدام ملوك وأباطرة زي الإمبراطورة ماريا تيريزا والإمبراطور جوزيف الثاني صاحب المقولة الشهيرة مزيكتك رائعة بس فيها نوت كتير قوي يا موزارت. وفي لندن قابل باخ الابن، وفي روما البابا منحه وسام فخري بعد ما كتب من الذاكرة قطعة موسيقية سرية كانت محمية من النسخ. عبقرية موزارت ما وقفتش عند العزف العبقري أو عند أول مقطوعة كتبها، ده بدأ كل حاجة بدري جدا، يعني ألف أول سيمفونية وهو عنده 8 سنين بس. أما أول أوبرا في حياته فكتبها وهو عنده 11 أو 12 سنة، ولما تم 17 سنة كان اتعين ملحن للبلاط في سالزبورغ. كل ده خلى موزارت نجم كبير في سن صغير، لكن حياة السفر والأداء المستمر والانفصال عن طفولة طبيعية خلوا فيه تمن لعبقريته المبكرة دي. فمثلا في ليلة شتوية باردة وهو مسافر لإنجلترا تعب جدا وكان هيموت، بس بالرغم إن الحياة دي سرقت طفولته إلا إنها خلته يكون ذوق موسيقي متنوع ومتشبع بثقافات أوروبا. في مرحلة الشباب قرر موزارت إنه يثور على أبوه وعلى البلاط كمان، والفنان الثوري اللي جواه قال أنا فنان ومش هعيش عبد. وفي اللحظة دي بيقرر إنه يسافر فيينا اللي كانت عاصمة الفن في وقتها عشان يبقى فنان حر أو فريلانسر كده بمقاييس دلوقتي. وعلى الرغم إن موزارت كان بيكسب فلوس كتير جدا من حفلاته المختلفة اللي كانت مليانة موسيقى عبقرية، إلا إن أسلوب حياته ما كانش بيديله أي فرصة إن حالته المادية تستقر. فعلى مدار حياته في فيينا كان بيعاني ماديا بشكل مستمر، وأي فلوس بتجيله كان بيصرف أكتر منها. باختصار كده كان مبذر جدا، وده خلاه غرقان في الديون. وكمان كونستانسا مراته اللي اتعرف عليها في فيينا وكان بيحبها جدا ما ساعدتوش انه يقدر يمسك ايده شويه، لدرجه انهم عاشوا في شقه متواضعه جدا. وموزارت كان كل فتره يطلب من ابوه فلوس عشان يدوب يمشي الدنيا شويه. على مدار حياته قدر موزارت يوازن ما بين غزاره انتاجه الموسيقي وما بين العبقريه في طبيعه الانتاج ده. فلو بصينا على الارقام هنلاقي انه الف 41 سيمفونيه و22 اوبرا و27 كونشيرتو للبيانو، ده غير المقطوعات والاغاني والسوناتات. أما العبقرية بقى فكانت واضحة جدا في قدرته على المزج ما بين العاطفة والتقنية. موسيقى موزارت كان فيها رشاقة وفي نفس الوقت عمق لدرجة بتخليك مستحيل تنسى اللحن حتى لو سمعته مرة واحدة في حياتك.
من أهم وأشهر أوبرات ومقطوعات موتسارت أوبرا The Magic Flute اللي مليانة رموز روحية وفلسفية. Vogelfänger bin ich, ja stets lustig, heißer Hopsasa, ich Vogelfänger bin bekannt, bealt und jung im ganzen Land. وأوبرا دون جوفاني الدراما السوداوية اللي بتتكلم عن العقاب الأخلاقي اللي فيها عمق نفسي رهيب. كمان الأوبرا الكوميدية الشهيرة لنوتس دي فيجارو اللي كانت عبارة عن نقد اجتماعي قوي وساخر. ومن أعماله المميزة كمان السيمفونية الخامسة والأربعين والواحد واربعين. أما أشهر مقطوعاته الموسيقية فهي Eine kleine Nachtmusik، ودي انتشرت بعد ما مات بحوالي 35 سنة. والغريب إن موتسارت ما جابش سيرة المقطوعة دي في أي مناسبة خلال حياته، ومش معروف هو ليه كتبها. أما آخر أعمال موتسارت فهي الريكويم اللي بدأ فيها موتسارت وهو في مرضه الأخير، وتحس إنه كان فعلا حاسس إن دي نهايته، وده باين جدا في عمق وحزن الموسيقى اللي كتبها. وفي مصادر كتير بتقول إنه كان مقتنع إنه بيكتب العمل ده لجنازته هو، وفعلا موتسارت ملحقش يكمل العمل ده، واللي كمله هو تلميذه فرانس كسافر زوسماير بناء على ملاحظات موتسارت اللي كانت متبقية. والأكيد إن محدش يختلف على إنه ريكويم من أعظم الأعمال في تاريخ الموسيقى الكلاسيكية. في 5 ديسمبر سنة 1791 بيموت وولفجانج أماديوس موتسارت وهو عمره 35 سنة بعد ما وصل لحالة صحية متأخرة جدا. وزي ما كانت حياته مثيرة للجدل كان موته مثير للجدل أكتر، وطلعت نظريات كتير اتكلمت عنه. في ناس قالت إنه تسمم، وفي إشاعة شهيرة بتقول إن المؤلف سالييري هو اللي سمه بدافع الغيرة، ودي الإشاعة اللي ألهمت فيلم أماديوس، بس الحقيقة إنه مفيش أي دليل على كده. في نظريات كمان بتقول إنه مات بحمى الروماتيزم أو عدوى بكتيرية أو حتى بسبب ضعف مناعي شديد. واللي زود الغموض أكتر إنه اتدفن في مقبرة جماعية عادية جدا زي ما كان شائع وقتها في فيينا، وده خلى ناس كتير تستغرب إزاي عبقري زيه يتدفن بالطريقة دي. زي ما شفنا بيموت موتسارت في عمر صغير جدا، بس عبقريته الموسيقية بتسيب أثر كبير لسه عايش لحد النهاردة، ولسه بينتشر في كل حتة من قاعات الأوبرا الكلاسيكية لحد أفلام هوليوود. ده غير المسلسلات والإعلانات. موسيقى موتسارت اتسمعت في أفلام زي أماديوس اللي حكى قصته بشكل درامي، وكمان ظهرت في مشاهد أيقونية في أفلام زي The King's Speech وشوشانك ريدمبشن. وكمان ألحانه وموسيقته اتعاد تقديمها مرات كتير، سواء بالكامل في أغاني زي أغنية يا أنا يا أنا لفيروز، واللي الرهبانية استوحوا لحنها من جزء من السيمفونية الأربعين. أو من خلال اقتباسات لجمل كاملة في أغاني كتير وصلت لحد الموسيقى الإلكترونية. موتسارت زيه زي أي فنان عبقري ومؤثر حقيقي، فنه العظيم خلاه عايش لحد النهاردة، لحد ما بقى محطة مهمة من محطاتنا في رحلتنا في أوبرا ريميكس، واللي لسه هنقف فيها مع بعض في محطات جاية كتير. ولحد ما نوصل لمحطة جديدة في رحلتنا بفكرك ترجع تشوف الحلقات اللي فاتت وتشترك على القناة عشان تشوف الحلقات الجاية.